أنا هبة حجازي، رح أقدم لذوي الإعاقة فقرات تساعد بتأهيلهم. هاي الفقرات رح تساعدهم ليعيشوا حياتهم بشكل أسهل مع الإعاقة، عشان هيك سميتها فقرات حياتك أسهل. يعني حياتك أسهل بالبيت، بالشغل، بالشارع، بين الأهل والناس. باختصار رح تساعدهم ليعتمدوا على حالهم.